السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعيني اعزاز كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى اي واحد كيشوف هذا الفيديو هذا يكون بخير وعلى خير. مرحبا بكم عندي في قناتي وقناتكم يوميات رجاء. بسم الله على بركة الله. وبحال ديما ما نساوش نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا الحبيب. فيديو ديال اليوم بغيت نشارك معكم فيه فطوري البسيط، داكشي اللي درت في الفطور ديالي. صافي دابا غنحيد العكز وقررت غادي نبقى ندير معكم فيديو داكشي اللي كنوجد في فطوري كل عشيه ان شاء الله. يوميا داكشي اللي كندير البسيط ديالي على قد الحال غنبقى نشاركو معكم الا قبلتوا عليا علاش لا. وكنتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم، ما تديوش على التصوير، راه المهم غير على قد الحال وصافي. المهم كندير لكم لقطه من هنا ولقطه من هنا حتى البنات ياخذوا فكره، يعني بحال هكا كل واحد يقدر يوجد كل نهار، راه كنتلفوا كنحيروش كل نهار شنو كنبغيو نوجدوا حاجه. المهم تما انا بديت بالحريره هي الاولى. دائما نهار اللي كيكون عندي الحريره كنبدا بها هي الاولى. صافي ردات الحريره طيب كيف كتشوفوا دائما انا كنشحر داك بصله مطيشه والعطريه والحماص والربيع داكشي عاد كنمرق الحريره. صافي وعجنت، كنت عجنت واحد جوج خبيزات خليتهم يخمروا، ما شاركتش معكم العجينه. ودرت تما رديت تما طويجن ديال الدجاج كيف قلت لكم انا راجلي صراحه الزليل المرقه، يعني تيبغي شي حاجه بحال هكا فين يغمس، تيبغي طاجين ولا المهم راجلي تيبغي المرقه واخا ديري له غير مطيشه طيبيها له في الطاجين وتحطيها له، خصو ضروري المريقه. المهم رديت تما الطاجين ديال الدجاج داكشي اللي قسم الله درته في الطويجن ورديته كيطيب. وصافي كانت العجينه خمرات، رجعت قرصت العجينه. وتما هذه كان عندي الربيع كنت غسلته وقطعته، وكنت باغا ندير المسمن ديال الشحمه. فاش قطعت الربيع قلت نحد الهاشوار خدامه نكمل عليها. صافي قطعت الربيع ودرت داك الهاشوار، خليت فيها الشحمه درتها فيها، درت فيها دزت معاها الربيع وطحنتهم باش ندير المسمن ديال البصله والشحمه. المهم صافي هنا كنت دورت الحريره ديالي كيف كتشوفوا دورتها. طاجين كنت زدت له داك مطيشه، الحبه ديال المطيشه وشويه ديال الزبيب من الفوق. هادشي باش كنت خضرته مع البصله صراحه الله. البصله غاليه ما نقدروش دابا نخضروا بالبصله. المهم كناخذ انا صراحه ما كناخذش البصله الحمراء يعني الاخرى كركوب، كناخذ البصله الخضاريه ناقصه شويه في الثمن، ولكن المهم حتى هي نقتصدوا عليها نتكيسوا عليها شويه. صافي رجعت درت العصير ديال قطعت تما واحد البصيله، عفوا بصيله خضاريه كيف شفتوها في المقيله، كنشحرها مع شويه ديال الزيت باش حتى تذوب داك البصله طيب يعني طيب. عاد غنزيد عليها الشحمه والربيع اللي طحنت والعطريه، درت تما شويه الكمون شويه الابزار شويه ديال التحميره ومليحه باش غادي هادو غنعمر بهم المسمن. ماشي ضروري تكون البصله كثيره صراحه، انا مولفه كنكثر البصله ولكن مع كيف قلت لكم مع البصله غاليه الانسان المهم يمشي على قد الحال وصافي. وداك منين بدات الشحمه بحال كدوب شتا غدوب صافي غير خلطت هكا داك العطريه مع داك البصيله مع داك الشحيمه وداك الشيء، طفيت البوطه صافي وخليتها تبرد باش نعمر بها المسمنات ديالي. تما درت العصير ديال الفريز والحليب. صراحه الفريز انا كان عندي مكونج لي غير شديتو درتو في موينك، درت عليه الحليب. انا كنستعمل نيدو بزاف في رمضان كيف قلت لكم شحال مره كنقول لكم في فيديوهات، نيدو انا في رمضان كينفعني. كناخذ رمضان كناخذ رمضان. سمحوا لي الا قلت لكم شي حاجه ماشي هي ديك راه مدوخه. كناخذ الحليب في رمضان صراحه كنتهنى من داك السير واجي الحانوت كناخذ داك الحليب. صافي درت العصير. العجينه ديال المسمن كنت عجنتها راه كيف وريت كيف شفتوا عندي الدقيق. فاش قرصت العجينه انا غنخربقكم شويه، فاش قرصت العجينه في نفس القصعه درت شويه ديال الفورس شويه الفينو شويه مليحه وواحد المعلقه سنيده. صافي عجنت داك المسمن دلكتو مزيان، دهنته بالزويته وغطيته بلاستيكه وخليته كيرتاح حتى رجعت له لقيته ارتاح وتطلق مزيان. قطعته كويرات وخليت داك العجينه المسمن كترتاح. صافي على الحريره انا حتى كتبغي طيب بس كنبغي نطفي عليها. صافي طابت دورتها خليتها تطيب مزيان حتى كتطلق الرغوات بقى تطلق الخيط. زدتها المحمصه صراحه ما كانش عندي الشعريه ما فيا ما يخرج الحانوت واللي ما كاينش باش نسخرو، زدتها غير محمصه كانت عندي زدتها لها. صافي وحتى كنبغي نطفي عليها عاد كنزيد هذاك الربيع مطحون القزبور والمعدنوس. والقزبور غالب على المعدنوس. انا درت بزاف، اللي بغى يدير غير شويه يدير شويه، انا كتعجبني فيها كتبقى فيها داك النسمه ديال الربيع عاريه. صافي طفيت على الحريره ديالي. طاجين كان طايب. رجعت للمسمن، بقيت هنايا كنقرص في داك المسمن كتشوفوا راه طالق راسو يعني.
المهم البنات صافي كنستمر بحال هكا، كنبقى نطلق العجينه كنرققها مزيان فوق سطح العمل ديالي حتى كنرققها مزيان، كتبقى يديا كتبان منها يعني العجينه راه طارقه راسها مع مدلوكه تبارك الله مزيان. وكنبقى نقبض داك الحشوه وكندوزها بحال هكا في الوسط كيف ما كتشوفوا في الصوره، واخا الاضاءه ما كايناش مزيانه غير قبلوا على التصوير كيف قلت لكم. صافي غنستمر بحال هكا حتى غنكمل الكميه اللي عندي كامله ديال المسمن. درت واحد 4 هما الاولين، وكان ضروري كنغطيه بالبلاستيكه باش العجينه كتساعدني في الطليق، باش ملي كنبغي نطلقها ونديرها في المقله كنلقاها مرخوفه. اللي درتها كنغطيها بالبلاستيكه. صافي درت 2 مقلات، وبقيت اللي بديت بها الاولى كنبدا كنرجع ليها عاوتاني هي الاولى اللي كنطلقها وكنديرها في المقله، مع كنقرب المغرب صافي ما كملتش معاكم. كنطيب يعني غير كندير مسمنه في المقله، كنشوفها بدات كتشد في راسها، كنرش عليها شويه ديال الزيت وكنقلبها مسمن عادي. والله العظيم هذا المسمن كيجي زوين بحال هكا بالبصله والشحمه، وكيتكال تبارك الله. الوليدات كيعجبهم، الكبار حتى هما كيعجبهم. صافي وكنتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم، وسمحوا لي كنت كنطول عليكم، راه غير كنبغي نشارك معكم اليوميه ديالي داكشي البسيط. وما تنساوش خليو لي اللايك واشتراك وتعليق محفز باش نبقى نصور معكم ونسجل معكم فيديوهات بحال هكا. داكشي اللي درت غنبقى نشاركو معكم ان شاء الله. وشكرا لكم بزاف بزاف يا اغلى متتبعين. كان هذا هو الفطور ديالي يعني البسيط اللي غادي تشوفوا منين غنكمل مسمن. ما بقيتش كملت معكم كيف قلت لكم، كان المغرب قرب. صافي حطيت اللي قسم الله الحريره المسمنات. كنت عمرت بطيبيطات صغيورين كانوا عندي، البطاط صغيور انا ديما كنديرو كنحطو في الثلاجه يعني كيبقى عندي. عمرتهم بالكاشير وكنقطع بصله ومطيشه والخس وكنحك الكاشير، وكان زيت حتى الطون كي ما كانش عندي الطون ما درتوش. صافي وكنعمر بهم البطيبيطات ديالي، كنعمر بهم الطبله حتى هما اللي قسم الله كنحطوه. راه كل نهار ونهارو راه ماشي ضروري الانسان يبقى يضيع وقته في الوقوف في الكوزينه. هذا الوقت هذا الشهر هذا نحاولوا نستغلوه كيف قلت لكم في قراءه القران، في الصلاه، في الدعاء. والله يستجب لينا يا ربي، والله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. وسمحوا لي كيف كنقول لكم ديما لا طولت عليكم، الله يتقبل منكم وبصحه فطوركم، والسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله يا رب.